عليكم، اهلا بيكم. النهارده انا مش طالعه اقول وصفه معينه. النهارده انا طالعه عشان اهني بناتي واولادي طلاب الثانويه العامه اللي ناجحين ومتفوقين. الف الف مبروك. اعملوا حسابكم ان الثانويه العامه والدراسه اللي فاتت دي كلها كانت مرحله، والجامعه مرحله تانية خالص تماما. وكل البنات والولاد اللي ما حصلوش نتائج مرضيه ليهم او كان نفسهم يحققوا نجاح اكتر من كده، العالم الجديد الجامعة وموضوع تاني خالص. ممكن تبذل جهد أكتر، تعرف إيه اللي أنت أخفقت فيه وإيه اللي أنت كان لازم تعمله، وتحط خطة كويسة جدا وتعمل تقدم ونجاح كبير جدا في الجامعة، يفوق يعني النجاح اللي كان نفسك تحققه في الثانوية العامة. فالنجاح ده شيء اسلوب حياه متواصل يفضل معاك في الجامعه وما بعد الجامعه في الحياه العمليه ان شاء الله. ومره تانية الف الف مبروك ومع السلامه حبايبي. وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء وصباحه، وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء وصباحه، ما لقيت فرحان في الدنيا زي الفرحان بنجاحه. وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء وصباحه، وحياة قلبي وأفراحه وهنا في مساء وصباحه، ما لقيت فرحان في الدنيا زي الفرحان بنجاحه. كان حلم جميل في خيالنا ونفسي في يوم عنه جالنا، كان حلم جميل في خيالنا ولا نفسي في